حتى لو مر على القصة 100 سنة مستحيل سامحك على الشيء اللي عملتيه. بابا بترجاك لا تحكي هيك. اسكتي ولا تنادي لي بابا، أنا مو أبوكي. أنت من يوم اللي أخذتي قرارك لحالك أنا ما عدت أبوكي بنوب. أنا لسه ما نسيت هداك اليوم البشع ولا بدي أنساه حتى. مشان هيك أنا كل سنة بيجي لهون وبحاول أنسى إنه عندي بنت مثلك، ودائما بتمنى وبقول يا ريتني ما خلفت هالبنت. مو بس هيك، بتعرفي كمان أنا بحس بشو؟ أنا ندمان على اللي قدمته وما بتمنى لك السعادة لأنه أنت ما بتعني لي شيء. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.